هذول الشباب اثنين عندهم قناة على اليوتيوب اسمها ياسر Reporters، مو تمام؟ هذول الشباب يردون يجون ضيوف هنا ويانا بالبرنامج، مو؟ احنا نشكرك لان صعدت قناتنا من 35 الى 88 الف مشترك. شكرا، يعني انت صعدتها، شكرا. انا شوكت تجون ضيوف؟ الو، شوكت تجون ضيوف في البرنامج؟ شنو؟ شوكت تجون ضيوف في البرنامج؟ انت بكيفك تريد باكر؟ لا هسه. زين زين، لحظة، خلينا نتفق اتفاق. احنا نريد دعوه من يمك نجي للبرنامج. باوع ياسر، انت وزين مو صح؟ ياسر وزين مو؟ ياسر انت وزين اقنعوني حتى اجيبكم ضيوف، يعني اذا جبتك ضيف ايش راح تسوي؟ ايش عندكم تحدي؟ لو شنو نسوي؟ لا، احنا عندنا كليب وعندنا تحديات، يعني تشوف ويانا عندنا العاب تحديات. ايه نسوي كل شيء. حلو، يعني اذا جيتوا راح نسوي تحديات على الهواء مباشرة. وانا همين يعني شاعر شوية اشعر. والله اشعر يلا، والله سمعني. يلا. هسه؟ ايه يلا ايه. انا حافظ شعر وهو يعني شنو يغني؟ يلا اعطيك شعر من يمي. يلا روح. صح العراق انجرح بس هذا مو مقياس. ايه. نخل من ينجرح ما يشكي الناس. ايه. يعني بعد عندي هواية. زين، ايش راح تسوون تحدي اذا جيتوا هنا يمي بالبرنامج؟ احنا بعدنا ما مجهزين يعني شعر، نجي للبرنامج ان شاء الله نجهز شعر. شنو التحدي اللي راح نسويه؟ حتى احضر نفسي. حتى احضر نفسي، يعني شنو التحدي اللي راح نسويه؟ شنو؟ تحديات، عندنا العاب، عندنا العاب مال تحديات. هو شو تحديات؟ يعني مثلا تحدي لحن الاغنية، او يعني مثلا تحدي الميكروفون. يلا okay، تحدي الميكروفون. زين ياسر قلت شلون تجون؟ زين شلون تجون وهو الحظر مال التجوال موجود بالليل؟ شنو؟ مو حظر تجوال بالليل، شلون تجون؟ اخوي ضابط. اذا هيك لا okay. يلا باكر باكر ياسر وزين ضيوف بالبرنامج. وقت ان شاء الله باكر على الهواء مباشرة الساعة 11. بس ممكن العنوان مال القناة؟ العنوان مال القناة تقاطع المسبح. نعم. تمام؟ نعم نعم نعم، قاعد يسمعون. الفرع المقابل لشارع العرصات، تاخذ نعم على اليمين، ثاني فرع على اليسار. okay. تسلم تسلم يا غالي يا ورده. حضروا لنا تحديات حلوة، اذا التحديات مو حلوة اوقف البرنامج واطلع. ان شاء الله التحديات وشعر كل شيء. يلا okay، بانتظاركم باكر. okay مع السلامة. مع السلامة، bye bye شباب. وانا اقدم تحيات للكادر التصوير كله والمخرج كلهم يسلمون عليكم. وانا حبيت، وعندهم قناة على اليوتيوب ضيفوهم، ياسر Reporters، فوتوا سووا لهم subscribe، سووا لهم subscribe. okay يلا نشوفكم باكر. bye bye. باكر كلها تحديات، باكر ما عندنا يوم مرحمين بالتحديات.